القلب، من اعماق القلب ديالي، وبيني وبين نفسي دائما تنشكرهم. الى صراحة الله انا حنا واخا دوزنا رؤساء تبارك الله ما شاء الله عليهم، حتى واحد ما قصر معنا ومع وليداتنا، الله يجازيهم بالخير. وتنتمنى نتوما يكون قلبكم بحال قلبي، ويكونوا ان شاء الله يا ربي. كنشكر هاد الجمعية طبعا اللي فتحتنا الابواب ديالها، وكنشكر كل المسؤولين وكل الاطر وكل الشخصيات بجمعية اشراقه قلب، لا اللي قدام ولا اللي كاينين حاليا في الجمعية، اللي حضنوا واحتضنوا الاطفال ديالنا. وطبعا اللي جبناهم هما انا الطفل ديالي كان عنده 3 شهور، دابا الحمد لله كل سنة كاين واحد التطور، واحد التطور مهم جدا، يعني كنلاحظوا هذا من ناحية النطق، حسي حركي نفسي، يعني الحمد لله كاين واحد التطور كبير. نشكر الرئيس ديال الجمعية، لان حنا عشنا اكراهات صعيبة بزاف مع وليداتنا في السنوات الماضية، والحمد لله هاد السنة الاخيرة هذه، السنة الاولى اللي فاتت والثانية وهاد السنة هذه، كنشوفوا واحد التحسن كبير عشناه مع وليداتنا في الجمعية ديالنا، مع الاطر ديالنا جداد ومع الاخصائيين. وهذا التكريم هذا الصراحة هذا الله كنقدموه هو الاولاني للمرافقين اللي كيرافقونا وليداتنا، هما اللي كيستحقوا هذا التكريم اولا، وهما اللي كيعيشوا لنا مع ولاداتنا اللحظات اللي كنعيشوها حنايا معاهم في البيت ديالنا، هما كيعيشوا معاهم نفس اللحظات بالاكراهات ديالهم، باي حاجة كيعيشوها معاهم هما اكثر منا، وكنشكروهم بزاف بزاف جزيل الشكر. كنقدموا لهم هذه التهنئة هذه.